اليوم راح اشحن ساعتين من اليابان مباشر الى بغداد العراق الى احد المتابعين طلب مني بشراء ساعة مستخدمة نفس احد ساعاتي الشخصية. هذه الساعة جميلة جدا ومميزة بالتصميم من شركة جاجا ميلانو. الاخ اتصل بي على الواتساب ودز لي صورة الساعة، هو شايفها بأحد الفيديوهات بإيدي، فحصلت له وحدة مستخدمة بنظافة جيدة جدا وحول لي المبلغ، واليوم أمامكم راح تشاهدون شحن الساعة من اليابان مباشر، موثق صورة وصوت وتاريخ. واللي عنده استفسار أو طلب يقدر يتصل بي على الواتساب مباشر. خليكم متابعين وشاهدوا الفيديو للأخير. سلامي للجميع. بس للتوضيح للمتابعين الجدد، هذا وصل استلام الحوالة، دز لي على الواتساب 2220 دولار وطبعته بهذا الجهاز للتوضيح فقط. وهاي الأمانة، هاي الساعات تم شراء الساعات. الساعة الأولى هي جاجا ميلانو، هذه شهادة الساعة من شركة جاجا ميلانو. وهذا كارد الشراء والضمان من شركة جاجا ميلانو. طبعا هذا الكارد للساعات الجديدة فقط، ولكن الشركة محتفظة به. بعض الساعات يجي وياها، بعض الشركات تحتفظ بالوثائق والشهايد للساعات. وهذا كارد التعليمات. هذه الساعة سابقا أنا شاحن من عندها إلى شخصين محافظة البصرة العراق، وهاي الساعة راح يتميز بيها ثالث شخص بالعراق محافظة بغداد، راح يكون ثالث شخص بالعراق يلبس هذه الساعة المميزة ومباشر من اليابان من شركة جاجا ميلانو، نفس ساعتي الشخصية بالضبط. صعب يتحصل مستخدم من هذا اللون، الأميال ذهبي يكون سعره أغلى من اللي أمياله مو ذهبي اللون، يكون مثلا لون أبيض فقط. هذا الحجم هو 48، أكبر حجم، والحجم الأكبر يكون أغلى. نظافة الساعة أكثر من 90%، مستخدمة ولكن ما بها خدوش ملحوظة. هذه الساعة مجرد اختلاف بسيط باللون أو الحجم السعر يختلف تماما. أكو نفس هذه الساعة بالضبط بس الإطار بنقشة مختلفة تماما، سعرها 8800 دولار، 8800 دولار، إلى اختلاف بسيط جدا بالإطار لنفس الساعة، نفس الحجم ونفس الماركة. فهذه الساعات بمجرد اللون أو الحجم يتغير السعر يختلف تماما. طبعا تم إضافة سير جديد للساعة حسب طلب الأخ اللي طلب الساعة، لأنه المستخدم دائما يجي سير الساعة نص عمر. هذا سيرها القديم، نظيف، نظافته حوالي 50-60%. سعر الساعة $2100 مع أجور الشحن السريع، عدا أجور أو سعر السير. السير سعره $120 الجديد، هذا سيرها القديم. طبعا الأخ كان حازم وغير متردد، طلب الساعة بشكل سريع وحول الحوالة. بعد ما استلمت الحوالة اشتريت للساعة، واليوم أمامكم راح تشاهدون شحن الساعة مباشر من داخل شركة النقل الدولي السريع. طريقة عمل الساعة وتشغيل الساعة مجرد بضغط هذا التاج، تكويك يعني، والساعة تشتغل من دون الحاجة إلى أي بطارية إطلاقا. تكويك بهذه الطريقة حاليا تشتغل. بها هواي ألوان مختلفة وأحجام، لكل لون وكل حجم سعر مختلف. الساعة الثانية هي طبعا بعيدة عن هذه الساعة والتصميم، ديزل. نظافتها أقل من 90%، بها خدوش ولكن غير ملحوظة، يعني إلا تتمعن بالخدوش مثل ما تلاحظون. جاي أعكس الضوء عليها حتى يبين الخدش. نظافتها حوالي 80% أو أكثر تقريبا. سعرها $150 فقط، ما بها خدوش على المينا على الزجاج إطلاقا. شحن الساعة، هذه الساعة شحنها $25 فقط، الشحن الدولي السريع. هذه الساعة راح توصل بنفس الطريقة كما هي تشوفوها، توصل خلال أيام قليلة جدا. طبعا فيها حزام ما تتحرك إطلاقا. هذا السير القديم راح أخليه هنا إله. هاي شركة النقل الدولي السريع. هاي الساعة. Let's go. هذا وصل الشحنة، اسمي الكامل واسم المرسل إلى Japan Iraq بغداد. هذا تاريخ اليوم 24/4 يوم الاثنين، مكتوب هنا، وهذا توقيعي، نعم، وهذا اسمي الكامل الشحنة واسم المرسل إليه. هاي التفاصيل. طبعا نسخة من هذه راح تكون على الشحنة بالطريقة اللي يزقوها. باقي الضخم. お願いします。はい、ありがとうございました。وهذا وصل الشحنة، تم الشحن.